Bon، السلام عليكم مولاي سيد النهار. ايوا bon، هنا رانا في السبيطار مدشنينه هاك شحال، شهر، شهرين، 3 شهور. Bon، قاعة الفحص الطبي، نشوفو الطبيب العام، نطبطبو، ندخلو، ما نلقو والو، خاوية على عروشها. طابلية هنا et c'est que le malheur، الطبيب راه مخلي cachet هنا. سبحان الله العظيم، c'est grave. Bon، صورنا ال cachet بلي راه مخلي ال cachet. Bon، زعما شغل سبحان الله العظيم، راك تشوف خاوية على عروشها، هذا شنو نجمو نقولو. Bon، الاستقبال، نشوفو مكتب الاستقبال. هذا منصب شغل، وهذا منصب شغل، هيا منصبي شغل قاعدين خاويين. والله حرام. Bon، والله خصنا نصورو، والله صورو الاعلام نكملو به. تحية الجزائر، تحية بوتفليقة.